وسهلا فيكم بفيديو جديد وهالمرة من جران كناريا، ثاني أكبر جزيرة من جزر الكناري الإسبانية. بهالفيديو رح لخص لكم تجربتي كسائح بجزر الكناري وأعطيكم شوية نصائح تستفادوا منها إذا حبيتوا تجوا عليها سياحة. لك لا ما أنا غلطان مثل ما سمعت على جزر الكناري. فكرني غلطان. مين مننا مو سمعان بجزر الكناري؟ الجزر الإسبانية اللي أغلب الناس وأنا واحد منهم مفكرين إنه اسمها جاي من عصفور الكناري، بس للأسف المعلومة طلعت غلط، واسم الجزيرة معناه جزر الكلاب، بسبب إنه الجزيرة من زمان كانت مشهورة بالكلاب الكبيرة الحجم، وهالشي بتشوفوه على العلم اللي خاص فيهم، وعصفور الكناري هو اللي آخذ اسمه من الجزيرة ومو العكس. تتألف جزر الكناري من 4 جزر أساسية بتحيط فيها جزر صغيرة، ومع أنهم تابعين لإسبانيا إلا أنه إلهم العلم الخاص فيهم باعتبارها مقاطعة مستقلة وإلها حتى عاصمتين، سانتا كروز اللي موجودة بجزيرة تنريف ولاس بالماس الموجودة بجران كناريا محل ما رح نعمل الفيديو. مع أنه اسمها جران كناريا أو كناريا الكبرى، هي ثاني أكبر جزيرة من الجزر الأربعة بعد تنريف. خليني احكي لكم شغله مهمه. بالعاده جزر ما بيكون فيها كتير معالم سياحيه واماكن ممكن تروحوا تزوروها، والسياحه بالجزيره بتكون اكثر مخصصه للاسترخاء، للقعده على الشاطئ. لما الواحد بمل ففي كتير نشاطات ممكن يعملها لها علاقه بالبحر او بالمي. لهيك وكنصيحه من المجرب خلوا ميزانيه العطله الاكبر تروح للاوتيل، لانه الاوتيل بهي الحاله كتير مهم. مو مثل لما بنروح على المدن، بس نروح على المدن بنقضي اليوم كله برا الاوتيل، نيجي بس بننام. لهيك ما في داعي الواحد يحجز اوتيل غالي. اما بالجزر فرح تقضوا وقت منيح بالاوتيل، لهيك لازم يكون الاوتيل منيح. بس بدكم تحجزوا دائما احجزوه مع فطور وعشاء، صحيح رح تدفعوا اكثر بس بهالطريقه رح توفروا كتير مصاري رح تحطوها على المطاعم، لانه الاسعار بهاي المناطق السياحيه بتكون غالي والكواليتي مو هالقد. انا بالعاده ما بحكي عن الاوتيلات، بس بما انه الاوتيل مهم بهاي الرحله فيني انصحكم بالاوتيل اللي انا قاعد فيه، لانه ما عليه حكي ابدا. فارو هوتيل، اوتيل مباشر على واحد من احلى الشواطئ اللي موجود على الجزيره، رح تشوفوه بالفيديو. على يسار الاوتيل الشاطئ الرائع، وعلى يمين الاوتيل في شوبينج سنتر موجود فيه مطاعم، كافيتريات، شيشه بارات، محلات اكل، محلات لبس، والخدمه عندهم رائعه. انا بحياتي ما شفت ناس لطيفين لهي الدرجه، والاسعار غاليه شوي، بس الاوتيل 5 نجوم، وبالنسبه للاوتيل 5 نجوم فالاسعار مقبوله. طبعا ما فيني اعطيكم سعر محدد لانه بتختلف حسب الوقت وحسب عدد الايام اللي جايين فيها، اذا مع سي فيو او اول انكلوزيف. لهيك فيكم تشوفوا على الانترنت وتختاروا الشيء اللي بيناسبكم. وهلا بما انه امنا على الاوتيل خلينا نبلش الفيديو. خلونا نبلش بأشهر الشواطئ على هالجزيرة، توماس بالوماس. الشاطئ عبارة عن كثبان رملية بتمتد على كيلومترات طويلة، وكأنه صحراء كبيرة. منظر الرمل النظيف والناعم اللي بيلتقي بالمحيط الأطلسي بصورة ما رح تنساها بحياتك، بخليه واحد من أجمل الشواطئ بأوروبا ويمكن بالعالم. وعلى قد ما الرمل حلو على قد مو خطير، لأنه الرمل بيكون بفترة الظهر كتير سخن. لهيك نصيحة من المجرب، خلي معكم أحذية مغلقة إذا حابين تطلعوا لفوق. وبجانب هالشاطئ في محطة باص مركزية، يعني الروحة عليه كتير سهلة بالمواصلات العامة. وعلى سيرة الباص، نحن كأنه نسينا نحكي عن المواصلات. بالنسبة للمواصلات فالجزيرة تقليدية شوي بهالموضوع، وما فيها لا ترام ولا أوبر ولا أي برنامج مشابه لإلهم، والتنقل فيها بيتم بالطريقة التقليدية بالباص أو التاكسي. من المطار فيكم بسهولة تاخدوا باص من المحطة الموجودة أمام باب المطار مباشرة، وخطوط الباص معمولة بشكل مريح وشغالة تقريبا 24 ساعة، توصل الجزيرة كلها ببعضها. بكل محطات الباص بتلاقوا هيك شيء لحتى تسهلوا عليكم البحث. كل اللي عليكم انه تدوروا على اسم المحطة اللي رايحين عليها، تلاقوا هون كل ارقام الباصات اللي بتروح على هاي المحطة. تيكت تنشرى مباشر من الباص،
وبتختلف التكلفة حسب المكان اللي رايحين عليه. ما في تيكت يومي أو أسبوعي مثل بالمدن الكبيرة، بس بشكل عام التنقل ما بيكلف كتير. كل اللي عليكم انه تلاقوا الباص المناسب واللي بسهولة بتلاقوه بجوجل مابس، وتقولوا له للسائق اسم المحطة اللي حابين تنزلوا فيها. بتدفعوا عنده مباشرة كاش او بالكارت. تاكسي كمان ما بتكلف كتير، يعني مثلا مسافة 5 كيلومتر بتكلف بحدود 10 يورو. خلوني احكي لكم شغله حتى ما تقولوا انه ما قلت لكم. هالجزيره يمكن ما تكون الوجهه المناسبه للناس اللي شوي محافظه او العائلات اللي معاها كثير اطفال. شو يعني هذا الحكي؟ يعني كثير ممكن انه تشوفوا على الشاطئ مثلا سيدات توبلس تماما، او حتى رجال متعرين على الاخير، وهذا الحكي على الشواطئ العاديه. لسه في شواطئ مخصصه للعراة، بتعرفوا شلون الاوروبيين. اذا حابين تجوا على محل فيه عائلات وشوي محافظ اكثر من الشواطئ الثانيين، فعندكم بورتوريكو اللي معبى اطفال وعائلات وسياح من كافه انحاء العالم اللي جايين يقضوا مع عائلتهم وقت. من التطبيقات اللي لازم تنزلوها إذا رحتوا على الجزيرة هو تطبيق Get Your Guide، اللي رح يفرجيكم النشاطات والعروض اللي موجودة حواليكم، وفيكم من خلاله تشتروا التيكيتات وتشوفوا شو في عروض. خلونا نبلش بأول وأحلى شيء ممكن تعملوه على الجزيرة، اللي هي جولة بسفينة الكاتاماران مثل ما بيقولوا لها هون. هذا أحلى نشاط ممكن تعملوه هون، وهي تاني مرة بطلع فيها. سفينة بتاخدكم على مكان رائع للسباحة، المي فيه صافي، وهنيك فيكم تعملوا شوية نشاطات تحجزوها على السفينة. يعني مثلا فيكم تعملوا جيت سكي، بنانا بوت. الرحلة بتكلف تقريبا من 50 ل 60 على الشخص. فيكم تحجزوا VIP، يعني الحجز العادي بيكون انه تقعدوا على مقعد، يعني اما VIP فبيكون عندكم مثل تخت، والمكان تبع التخت مباشر على الحرف بحيث تشوفوا البحر بشكل كتير حلو. على السفينة نفسها فيكم تحجزوا نشاطات ممكن تعملوها. بعد ما توصلوا على النقطة اللي رايحين عليها بيجي بوت تاني صغير وبياخدكم مثلا تعملوا جيت سكي، تطيروا بالمظلة مثلا. على السفينة في وجبة أكل مجاني، زائد إنه بيعطوكم كل الوقت مشروبات، فواكه، زائد DJ، وجو كتير حلو. في وقتين، وقت صباحي وقت مسائي. إذا حابين تروحوا الصبح بكير مثلا فيكم تروحوا من 10 ل 2، أو فيكم تحجزوا مسائي من 4 ل 8 بحيث تشوفوا الغروب. بعد ما تحجزوا بيتفقوا معكم على الواتساب كيف رح يجيبوكم، يا اما بياخدوكم من الاوتيل او بتتفقوا على نقطة تلتقوا فيها قريبة منكم. And you can fall in love with the weather and also the family. يا جماعة المي ولا أصفى من هيك، المنظر خرافي. واو. شيء انه ما تنسوا اهم شغلة بكل الرحلة، وطبعا
يا جماعة كل مترين في إعلان طرقي للأكوالاند. بصراحة صرت حس إنه عم بتناديني. بحبشت عليها على النت ولقيت إنه بالموقع في صور وفيديوهات كتير مغرية، والتيكت تبعها بتكلف 33 يورو. تيكت يومي يعني شغال من لما بيفتحوا لحتى يسكروا من 10 الصبح لل6 المساء. المحطة تبعها بيراح عليها بالباص بسهولة، بس المنطقة اللي أنا موجود فيها بعيدة شوي عن الأكوالاند، لهيك لازم آخذ كذا باص، فقررت روح بتاكسي. إذا حبيتوا تجوا لهون خذوا دائما بطاقة الفاست باس، لأنيتوا إذا ما عملتوا هيك رح تضلوا كل اليوم واقفين على لعبة وحدة. هيك بنكون خلصنا أكوالاند. روحة كانت كتير حلوة، الألعاب بتجنن وكتير ممتعة، بس في شغلة إنه الروحة بتكلف أكتر من المتوقع بشوي. في تفاصيل هني ما بيحكوا عليها. صحيح التيكت كلفت 33، بس الخزانة مثلا إذا بدكم تاخذوها بتدفعوا 7 يورو، بتاخذوا منها 2 بس ترجعوا المفتاح يعني 5 يورو. كراسي اللي حتحطوا عليها الأغراض أو تقعدوا عليها تتشمسوا 4 يورو. الأكل شوي غالي، زائد الفاست باس اللي بيكلفكم 15 يورو، يعني بدكم تقولوا تقريبا بتكلف على الشخص 75. أطفال أرخص شوي. إذا حبيتوا تروحوا تقضوا كل اليوم هنيك استمتعوا على السوا. واحدة من النشاطات اللي بتلاقوها على تطبيق Get Your Guide هو ركوب الجمل. رحلة عبارة عن نص ساعة وبتكلف 15 يورو. كل اللي عليكم انه تختاروا اليوم والساعة المناسب لإلكم، وهن بيبعتوا لكم المكان اللي لازم تلتقوا فيه. المكان غالبا ما بيكون بعيد عنكم لانه التطبيق رح يفرجيكم اصلا العروض اللي قريبة منكم. هي اول مرة بجرب هيك شيء بأوروبا. خلينا نروح ونشوف شلون رح تكون. Same time. At the same time. هلا
هذا الجمل هون اسمه فيكتور وجملنا اسمه بيبر. يعني ما بعرف كيف حدا بيعطي الجمل هيك اسماء بدل ما يعطوهم اسماء عربية، بدل ما يسموهم ماجد واجد صلاح على فيكتور. هلا حتى فهمت ليش الناس كانت تاخذ شهور لتوصل على الحج بالجمل، لانه الجمل كتير بطيء. صرنا ساعة بنمشي مترين. وها هي قافلة الحجاج آتية من بعيد. التجربة كانت كتير حلوة، ما بتعذب كتير، نص ساعة، زائد انتو ما كتير غالي، يعني 15 يورو ما بتحكي شيء. بتحسوا حالكم طلعتوا من اوروبا وصرتوا بعالم اين انت يا شهرزاد. تجربة ممتعة ينصح فيها. وبعد ما قضينا اسبوع على الشاطئ اشتقنا لعجقة المدن والمحلات، لهيك دورنا على اقرب مدينة علينا واللي كانت ارغيوميس، وقررنا نروح نشوفها ونستكشفها. فكرة احنا اكلنا ضرب اليوم لانه جايين على اساس يوم تنين، يعني المفروض كله يكون فاتح معبى، بس شوفت عينكم المكان فارغ، لا حياة لمن تنادي. ما بعرف وين الناس، مختفيين، ما في غيرنا بكل الشوارع. فسألت حدا في محل لقيته فاتحين، بيقول لي انه اليوم تنين، عندهم هن التنين بيسكروا. ليش؟ لانه بالويك اند بيفتحوا مشان السياح، فبيرتاحوا يوم التنين. فاذا بدكم تجوا ما تجوا التنين، لانه التنين مثل ما نكون شايفين ما في حدا. وبالرغم من انه كانت فارغة الا انه هالضيعة كتير حلوة، مليانة تماثيل وبيوت قديمة تتعرف فيها على شخصية الجزيرة بعيدا عن السياح والشواطئ. وبعد هالمحاولة الغير موفقة قررنا نروح مباشرة على عاصمة الجزيرة لاس بالماس، على امل نلاقي اجواء المدينة هنيك. أخيراً مدينة وبنايات وناس وزحمة وسيارات وشحادين وحياة. عن جد يا جماعة الجنة بلا ناس ما بتنداس. مدينة كانت كتير حلوة، وإذا كنتوا بالجزيرة فلازم تروحوا عليها على الأقل مرة. بس اللي ما بنصحكم فيه هو تخلوا إقامتكم فيها، لأنه الجو بهالمنطقة بيختلف اختلاف تام عن الجو بباقي مناطق الجزيرة. مدينة معروفة بالغيوم اللي بتغطيها طول الوقت، والرياح القوية كتير، وهالشي بتشوفوه على شكل الأشجار اللي على الكورنيش. وفي حال ضربكم الجوع فما تنسوا تاكلوا عند أطيب محل برجر هناك اللي اسمه 200 جرام. من الشغلات اللي مشهورة فيها الجزيرة هو الجبل تبعها، بس لتطلعوا لهنيك كتير رح تتعذبوا بلا سيارة، لهيك بنصحكم تستأجروا سيارة ليوم أو ليومين. بهالطريقة فيكم تكتشفوا الجزيرة وتروحوا على الشواطئ البعيدة المميزة اللي ما فيها كتير ناس، ونفس الوقت فيكم تطلعوا على الجبل تشوفوا المناظر من هنيك. سيارة بتكلف طبعا حسب أي سيارة وكم يوم رح تاخدوها، بس تقريبا من اليوم بتكلف بين 50 وال 100 يورو. طالعين على الجبل فحاولوا ما تختاروا سيارة كتير صغيرة بحيث ما تقدر تطلعكم لهنيك وتعملكم مشاكل، ودائما خدوها مع تأمين كامل بحيث اي شيء بيصير يكون كل شيء مدفوع وما تحصلكم اي مشاكل. ودائما روحوا على شركات معروفه، من الافضل انه دائما تسالوا الاوتيل هو بينصحكم بشركه معينه، وكتير ممكن تاخذوا السياره ارخص او عليها حسم بس لانكم جايين من اوتيل معين. يا جماعه المنظر خرافي من هون. احنا ما وصلنا للقمة بس قررنا نعمل هون استراحة، فشفنا ناس واقفين هون قلنا بنوقف معهم. في عندهم هيك الوفيرا، مانجو، عندهم عسل، كله شغل طبيعي يعني، كله شغل ايد.
جماعة المنظر خرافي، صحيح طلعة كتير صعبة كانت بس بصراحة بتستاهل. من أجمل المناطق بالجزيرة واللي ما بينراح عليها إلا بالسيارة هي ميرادور ديل بالكون، مكان التقاء الجبل بالمحيط، وبدون مبالغة ولحد الآن هذا أجمل منظر شفته بحياتي كلها. وهيك بتكون خلصت رحلتنا بجران كناريا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله اذا جيتوا لهون تستفادوا منه. حابين تعرفوا معلومات اكثر وتشوفوا تفاصيل اكثر على الاماكن اللي كنت موجود فيها بالترتيب، فيكم تفوتوا على الانستا هايلايت جران كناريا، فيكم من هنيك تشوفوا كل الاماكن اللي كنت فيها بالترتيب. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تضغطوا سبسكرايب ولايك وتدعموا لنا القناه شوي. بشوفكم بفيديو جديد وباي باي.